صباحكم وأهلا وسهلا فيكم مرة تانية بعلاج جديد وخلطة جديدة. اليوم إن شاء الله رح نتحدث عن علاج القحة وعلاج الجفاف السعال اللي بيصير كتير مع أشخاص بيعانوا منها بالذات في فترة الشتاء. اليوم حبيباتي إن شاء الله رح تكون خلطتنا جدا بسيطة ومتكونة في جميع البيوت، يعني ما في إشي رح يكون عليكم صعب. بداية دائما المشروبات الساخنة والدافية بتساعد على عملية العلاج. عندك مثلا إذا جمعتي من أعشاب اللي هو اليانسون وأوراق الجوافة مع أوراق الميرمية بيعالج بأسرع وقت علاج القحة أو آلام الصدر. عندك العصير البرتقال، عصير الليمون، بس الأفضل إنك تشربي عصير الليمون يكون دافي مع معلقة من العسل النحل الصافي. نفس الوقت كمان عندك اللي هو عصير البرتقال، إن كان أكلتي أو شربتي معالج جدا رائع يا صبايا. فعلا في خلال فترة قصيرة جدا راح تتعالجي من هذا الموضوع. عفوا. هلا خلطتنا اليوم ان شاء الله علشان ما اطول معاكم بالفيديو اللي هو مثل ما علمتكم حصلبان او الكندر. هذا الحصلبان بتنقعيه بالليل، بس تيجي تنامي بتحطيه في مرتبان او في كوباية، بتنقعيه بالليل. الصبح بتاخدي هذا المنقوع بتحطي عليه معلقة من العسل النحل الحر، بتذوبيه وبتشربيه على الريق، او في حالة ما بيكون عندك انت اللي هو السعال الشديد، مجرد ما تشربي من هذا الكوب مرتين في اليوم راح يعطيكي نتائج جدا رائعة ومذهلة لعلاج القحة والألام الصدر الناتج من وراء السعال. عندك كمان هاي ضروري يا صبايا تعملوها على الريق أول ما تصحوا من النوم وقبل النوم. طبعا خلطتنا هاي عبارة عن عسل نحل حر مع زيت السمسم الصافي. أتمنى إنه البنات اللي بالأردن معروف فيه هو مصنع الحلاوة. إذا ما قدرتي طبعا تجيبيه من عند العطارين، لأنه بتخافي إنه يكون في منه إشي مضروب أو مغشوش، ولهذا إنه الأفضل إنك تاخديه من نفس المصنعية تاعت الحلاوة، مصنع الحلاوة. هلا بس تدمجيهم مع بعض باستطاعتك تاخدي معلقة الصبح على الريق، وقبل النوم تاخدي واحدة على الريق. ينفع للأطفال، حتى الأطفال أو الرضع اللي بيعانوا من القحة من السعال الشديد. طبعا احنا عانينا كتير من الأدوية بأشكالها وأنواعها من أدوية السعال، لكن للأسف بتعطينا راحة فترة بسيطة وبترجع بتعاود على أقوى. فهاي الخلطة بالفعل يا بنات عن نتيجة وعن تجربة أعطيتها لأطفال كتير وكبار، مجرد ما ياخدوها بتتحسنوا بيناموا بالليل بكل ارتياحية. هلا مثل ما انت شايف بتحاولي تذوبي قد ما بتقدري العسل بالزيت علشان تقدري تسقيه، وبنفس الوقت كمان من زيت السمسم بتدهني فيه صدر الطفل الصغير وبتدفيه وبتخليه ينام بالليل. هاي بتساعد كمان على سحب ألم الطفل من السعال والرشح، وبتعالجه بإذن الله تعالى، يعني بينام بهذه الليلة نوم مرتاح فيها إن شاء الله. هذه هي خلطتنا اليوم صبايا وعلاجنا اليوم، وإن شاء الله يا ربي يحيز إعجابكم، وأرجو إنكم أنتم تعملوا اشتراك للقناة وحتى توصل لأكبر عدد ليستفيدوا منه. أهلا وسهلا فيكم مرة مع أخصائية الأعشاب نهلة العليمي.